سيدي يا عمي شي سكت سكت. يجي هذاك يجي تلفلي. الغالي يا باسح. مجن عندنا خاصة. هذا التيبون العقل بنات. هنكا هنكا. الغالي هنكا هنكا لا. قداش دوا يا اخي. تصور شوف شوف ديك بونطونة. قداش النوا يا اخي. بارك الله. هذا دقمه مفتوح عليه تحت الفلوكه. دقمه مفتوح. فين هي ديك الفرونتير؟ هاي هاي هذا ما جي عندنا صح. تيبورون داير. شوفوا كرايتي. الغالي يلا. الغالي يلا. هذا ما عمري شفت حتى ناسيونال جيوغرافيك شارع. قداش نوا. لا لا. باش يطلع السقطة هذا يقتلنا صح. وباجي عند حسنات.